عسلامة الناس الكل، شنو احوالكم؟ ان شاء الله كلكم لاباس. نعرف ça fait longtemps ما شفتونيش، ما شفتكمش، هاكا برشا برشا. جبت لكم haul Victoria's Secret، ابقوا معايا. تنسوش الاشتراكات، subscribe، commentaire، انستغرامي هو 26 à jour نصور. يلا نبداو. انا شفت Victoria's Secret اللي هي لانشري معروفة في امريكا، États-Unis، كندا، فرنسا، الناس الكل، معناتها all the world. حبيت اليوم ناخذ حاجات مش vraiment 100% لانشري وفازات وتاع نساء وكل شيء، لكن حبيت ناخذ حاجات يعني خارج الموضوع Victoria's Secret. انا اوريكم. اول حاجة بديت ناخذ sac صغيرة cute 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 cute، حبيتها برشا، صغيرونه، مرتاحة في الهزين، طويلة برشا، جلد نتاعها محلاه كبير وكلفتت ال bombé وفيه les strass اللي حبيتهم، وخاصة فيها le nom Victoria's Secret باش تحس بروحك ديما متميزة برشا برشا و cute برشا. حسيتها تحط فيها carte Visa، شوية فلوس، شوية مصوره نتاعك، وانطلق يا سمسم. ننطلقوا للناس اللي تحب تسافر، تحب تخرج عشية خفيفه، اللي تحب تكون شوية fashion mode متميزه. كما قلت لكم هذه Victoria's Secret، حسيتها ياسر special، وانا من الناس كي ناخذ شيء اعشقه اعشقه اعشقه. هذا اول شراءاتي ل Victoria's Secret. ان شاء الله عجبتكم. noir، strass، doré، j'aime دو بحليها، التسكيره نتاعها محليها، صحيحه ومرتاحه ومحليها doré. حبيتها برشا برشا. سعرها نتاعها 55 دولار وخديتها presque في التخفيض 48 دولار. بالحق يستاهل، معناها يتحط في ال sac حتى travel، خاطر انا كما قلت لكم عندي عطورات ثقيلة مثل الشانيل، ما نجمش نحملها معايا في الحقيبه. donc كيما تشوفوا محلاها، تتحل منا ومنا، الاستعمال سهل، يكون في ال sac. والحسن الحظ متاعي كانت 22 دولار، ولت بحظي انا في نهار البارح 12 دولار، وهكا شريت زوز خاطر بالحق ريحتها تفتق. هذه بالنسبة للعطورات في تحط هكا وتحط في الحقيبة، وياسر special وياسر خفيفة و pratique و I love. حبيت الريحة وحبيت الخفة وحبيت ال system كيفاش تكون، يعني to go everywhere. في Victoria's Secret اللي هو ال culotte noire محلاه في ستراس. وحبيت ال Victoria's Secret vraiment فيها shopping، فيها كمية من الأحاسيس اللي جميلة برشا. قالكم كان بسلامة، bye bye و bye bye، وان شاء الله مرة أخرى وان شاء الله Victoria's Secret. bye.